أهلا وسهلا حبايبي، جبت لكم اليوم وصفة بودرة قشر البرتقال المجفف، نستعملها بالحلويات، بالكيكات، وخاصة بكيكة البرتقال، تعطي طعم كتير طيبة. بهالشكل هذا بنقشر البرتقال بعد ما بنغسله كتير منيح، بننزع فقط القشرة الخارجية البرتقالية، ما بنقرب أبدا على الطبقة البيضاء لأنه فيها طعمة مرار. بنقطعهم هيك قطع صغيرة شوي، 3 بردقانات، 4، حسب الكمية اللي بتحبي تعمليها. نتركهم على طاولة المطبخ 3-4 أيام حتى يبسوا بهالشكل هاد. نطحنهم. بدنا نحصل على هاي ال powder بهالشكل هاد، نحتفظ فيها بمرتبان صغير بالبراد أو على رف البهارات. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم وتطبقوها. على فكرة الكيكة بتستحمل معلقة صغيرة من هالمسحوق. صحة وهنا.